أولياء التلاميذ المقبلين على البكالوريا، رانا كاع كيف كيف. حتى انا عندي البنت راها جاية تفوت الباك هذا العام، ان شاء الله ربي ينجح كاع الوليدات ويسهلها عليهم ان شاء الله. راكم عارفين بلي اليامات اللي باقيين c'est اليامات تاع stress، العيا يكثر بالبزاف، يولوا ما يرقدوش مليح ويولوا مقلقين. donc واجب علينا نعاونوهم بالمكملات الغذائية. غادي نقول لكم واش راني ندير انا exactement. الحاجة الاولى المغنيسيوم indispensable، تمدوا لهم 400 ملغ البنات، 500 ملغ الاولاد. هذه الحاجة الاولى يشربوها قبل ما يرقدوا، un comprimé par jour. الحاجة الزوجة نشربوهم la vitamine D. la vitamine D هاي l'ampoule اللي كاينه تاعنا تاع 200,000 unités. انا بديت لها ال vitamine D من البداية تاع العام، تشرب deux ampoules في الشهر. donc من باقي نتوما بزاف اللي ما شربوش، راني نعير ال vitamine D عند الدراري، ما صبتش واحد فيهم ال vitamine D طالعه عندها اكثر من 20، alors que la normale c'est 80. donc راهم كاع carencés en vitamine D. تبدو تشربوهم une ampoule، parce que نتوما ما شربتوهمش في العام، تبدو تشربوهم une ampoule تاع 200,000 unités من بعد الفطور كل 3 ايام هكا، ولا طلعتوها نيشان راه باقي juste quelques jours، وتشربوها تاني مع شوية زيت الزيتون، ça serait très bien. الحاجة الثالثة la levure de bière، ما نوريكمش الماركات. la levure de bière اهمية تاعها روعه، يعني روعه بمعنى الكلمة. دوك نقول لكم brièvement فيها كاع le complexe B، تتوالم غاية مع المغنيسيوم، فيها ال B1، B6، B5، B12، B9، فيها الاحماض الامينية الاساسية اللي الجسم تاعنا ما ينجمش يفرزها، فيها البروتينات، فيها الحديد، فيها السيلينيوم اللي مليح للاعصاب، فيها بزاف صوالح. والحاجة اللي مليحة هادو les vitamines يحفزوا l'ADN نتاع الخلايا تاع الاعصاب. vous imaginez، يحفز même l'ADN تاع الخلايا تاع الاعصاب، ويحفز الاعصاب على التركيز وعلى الذاكره، يقوي الذاكرة. وما تنسوش تزيدوا مع هذا الشيء الاوميغا 3، فيه ال DHA وال EPA، تعطوهم deux comprimés par jour، حبه الصباح وحبه في الليل. و il est préférable تمدوا لهم الاوميغا تاع السمك. وما بقى لي الا نقول لكم بالتوفيق ان شاء الله.